السلام عليكم. عليكم السلام. كيفك ابو عثمان؟ حياك الله، يا هلا. الله يكرمك. في هيك امانه صغيرة بدي اسلمك اياها اذا انت قريب على البيت. ايه، ايمت بالضبط؟ بس مشان اخذ اذن من شغلي هلا. معلم، شي نص ساعة. طيب ماشي. يلا قول يا رب. الو، إيه وين هلق انتوا؟ وين؟ بأي مشفى؟ ايمت صار الحكي؟ يلا يلا جاي، يلا جاي جاي. يا الله، مين بدي اترك معي هون؟ السلام عليكم. مرحبا اخوي، حضرتك من هون؟ ايه. خرج بس توقف لي شوي بالبراكية، بس في عندي الوالد عامل حادث، بس بدي وصل بس شوفه وارجع، 5 دقائق ربع ساعة، الله يوفقك. بس وقف لي هون. هلا بوقف، انا ما عندي مشكلة. زكاة عمرك، تفضل يا اخيتي. لا ربع ساعة بالكثير. خيو دقيقتين، دقيقتين، ربع ساعة بس. على راسي. ابوش ابوش حضرتك؟ ابو عثمان. على راسي اخوي ابو عثمان، بس دقيقتين بس نشوف الحجي صاير معه. على راسي، الله يعطيك العافية. هي؟ هي هي؟ هي. يعني بعمل مع المقلب وبركة ومشي. كيفكم؟ السلام عليكم، شلونك؟ ان شاء الله بخير. شلونك ابو عثمان؟ كيف صحتك؟ مبروك. ايش لك هي؟ لا والله. يا اذا قلت لك شو؟ الكن هي؟ لا. ايش قلتي لي؟ قلت لها تخيل يكون لنا، يقولوا لك هي لنا. هي ما الكن؟ لا. لك لمين؟ ايش ما عرفنا الزلمة او ابوه عمل حادث، قال لي زكاتك بس 5 دقائق. بالي ايه، وقفنا هون وراح، او تتخيل يقولوا لك هي لك. والله رعبتيني انا وقفت يا رعبتني والله، يعني كان في زلمة هون. وين ايش وين راح؟ قال لي قال لي رن تليفونه، انا واقف هنيك. ايوه. حكيت معك هلا، قام قال لي ابوي عمل حادث وراح. ايه، قال لي بس شغله 10 دقائق 5 دقائق، قال لي بس زكاتك بس انه وقفني هون. يعني ما يلك هاي؟ لا. اكيد ها؟ يا ريت. انت احكي لي الصراحة ام عثمان، ما يلكن هي الكرفان؟ اعوذ بالله. اكيد الزلمة كان هون. يلا بيجي، استنى شوي، يلا بيجي. طيب هلا بنشوف. من وين؟ انا شغلي بالعرقوب يا اخي. يسلمك. سلامتك. ايه هي الشغلة. وعليكم السلام. لمين؟ مين الشاب؟ هو صاحبه. صاحبك. مو اكسبريس هاي هون جديدة؟ هاي انا عندي الاكسبريس. اخي مو انت صاحبه وتركنا هون؟ لا انا مالي شيء. مو لي والله، مو لي. ايش يا جماعة فهموني يا هو صاحبه ولا انتو؟ لا جد بحكي معكم. الله يخليك، بس اعمل لي فنجان قهوة خليني بس. حبيبي ما بعرف اشتغل على الماكينة، ما هو انت هلا رن تليفونك. لك انت تركتنا. ايه انت قلت لك مع حادث. انا اول مرة.